والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها الإخوة الكرام والأخوات الكريمات، هذه حلقة جديدة من برنامجكم السابقون الأولون. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يجعل هذه الحلقات في صحيفة حسناتنا جميعا، وأن ينفعنا بها يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وأسأله سبحانه وتعالى أن يجمعنا بنبينا وحبيبنا صلى الله عليه وسلم مع الصحابة الكرام ومن نحبهم في الله عز وجل في جنة عرضها السماوات والأرض وعدة للمتقين. أيها الإخوة الأفاضل، سوف يكون كلامنا في هذا اليوم إن شاء الله تعالى عن شيء من مناقب السيدة الجليلة أم المؤمنين عائشة رضي الله تعالى عنها وأرضاها. ومعلوم بارك الله فيكم أن جميع أمهات المؤمنين أثنى الله عز وجل عليهن في القرآن العظيم، فهن من أهل وآل بيت النبي صلى الله عليه وسلم. فالله عز وجل يقول في القرآن العظيم: يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمن الصلاة وآتين الزكاة وأطعن الله ورسوله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. فالآية نص بارك الله فيكم ودلالتها واضحة أن نساء النبي صلى الله عليه وسلم من آل بيت نبينا صلى الله عليه وسلم، وآل بيت النبي صلى الله عليه وسلم نصلي عليهم في صلاتنا ونذكرهم بكل خير ونتعامل معهم التعامل الطيب والتعامل الحسن ونحفظ لهم حقوقهم، لأن نبينا صلى الله عليه وسلم أوصانا بهم جميعا. عندما يكون الكلام عن السيدة الجليلة والمرأة الفاضلة عائشة أم المؤمنين رضي الله تعالى عنها وأرضاها، سيكون كلامنا بارك الله فيكم عن التعامل النبوي مع أهل بيته، كيف كان نبينا صلى الله عليه وسلم يتعامل مع نسائه، وكيف كان نبينا عليه الصلاة والسلام في بيته ومع أفراد أسرته. وهذا جانب مهم جدا، فعندما نطبق هدي وسنة النبي صلى الله عليه وسلم في تعاملنا مع الناس وأيضا في تعاملنا مع أهلينا، فإن هذا هو الخير العظيم، وهذا هو الخلق الحسن الذي حثنا عليه نبينا صلى الله عليه وسلم. لا ينبغي للإنسان أن يكون ناجحا في حياته الوظيفية أو في حياته المهنية ويكون فاشل بارك الله فيكم في حياته الأسرية. هذا أمر لا ينبغي، بل هذا هو النجاح القاتل الذي يذكره بعضهم، أن ينجح الإنسان في بعض الجوانب ويفشل مع أفراد بيته وأسرته. والنبي صلى الله عليه وسلم كان عليه الصلاة والسلام ناجحا في حياته متعاملا مع جميع الخلق التعامل الحسن والتعامل الطيب، وله القدح المعلى في التربية الحسنة لأهله والتعامل الطيب معهم. فهو الذي قال عن نفسه: خيركم خيركم لأهله وأنا خيركم لأهلي. والله لو تأملنا وتدبرنا في طريقة تعامل النبي صلى الله عليه وسلم مع أهل بيته وطبقنا مثل هذه التعاملات الطيبة في بيوتنا، لوجدنا بأن الخلافات الأسرية والمشاكل الأسرية ستقل بشكل كبير جدا. ولو قدر الله عز وجل ووقعت هذه المشاكل فإنها ستكون مشاكل مؤقتة ستنتهي وتمر مرور الكرام وكسحابة الصيف بإذن الله عز وجل. نتكلم سلمكم الله عن عائشة أم المؤمنين رضي الله تعالى عنها وأرضاها. فعائشة رضي الله عنها من أهل بيت مبارك، من بيت أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه وأرضاه. فعائشة بنت أبي بكر الصديق القرشية التيمية زوجة النبي صلى الله عليه وسلم. عائشة رضي الله عنها صحابية جليلة أم المؤمنين عليها رضوان الله تعالى، وأبوها أبو بكر الصديق صحابي جليل عليه رضوان الله تعالى.
عائشة رضي الله عنها يقال لها رومان بنت عامر بن عويمر الكنانية عليها رضوان الله تعالى، آمنت بالنبي صلى الله عليه وسلم وهاجرت إلى مدينة النبي صلى الله عليه وسلم وماتت في حياة نبينا عليه الصلاة والسلام. وعلى هذا بارك الله فيكم لو تأملنا في هذا البيت المبارك نجد بأن عائشة صحابية، وأبوها صحابي، وأمها صحابية، وجدها من جهة والدها صحابي، وجدتها من جهة والدها صحابية، وأيضا لها إخوة من الصحابة الكرام، وأيضا بارك الله فيكم عندها بعض أبناء إخوتها من الصحابة كعبد الله بن الزبير فهو ابن أخت عائشة رضي الله عنها وأرضاها، وعائشة خالته فهي أخت أسماء بنت أبي بكر الصديق، وعبد الله ابن الزبير بن العوام، وأم عبد الله أسماء بنت أبي بكر الصديق. فانظروا إلى هذا البيت المبارك كيف أنعم الله عز وجل عليهم بهذه النعمة العظيمة وهذا الفضل الكبير. وما أطيب وما أجمل أن يستمر الصلاح والتقوى والخير في أهل بيت وآل بيت وعائلة معينة. فعندما يكون الوالد على صلاح، والأم على صلاح، والأبناء على صلاح، والجد على صلاح وتقوى، وكذلك الجد والأحفاد، فهذه نعمة عظيمة جدا، وهي من أجل نعم الله عز وجل على الإنسان في هذه الدنيا. بل هذه قرة العين التي ذكر الله عز وجل أن عباد الرحمن يقولون: والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. عندما يكون أفراد الأسرة كلهم على خير وصلاح وتقوى وحب لله وحب للنبي صلى الله عليه وسلم، هذا هو المنزل المبارك، وهذا هو المنزل السعيد الموفق بإذن الله سبحانه وتعالى. عائشة رضي الله عنها وأرضاها ولدت بعد بعثة النبي صلى الله عليه وسلم ب5 سنين تقريبا، وكانت تكنى بأم عبد الله. لا يعني بارك الله فيكم أننا عندما نقول أن كنية عائشة أم عبد الله أنها كان عندها ولد اسمه عبد الله، فلم يثبت في ذلك خبر صحيح، وإنما يصح للإنسان أن يكتني ولو لم يكن عنده أبناء. فعمر رضي الله تعالى عنه وأرضاه كانت كنيته أبو حفص، ما كان عنده ولد اسمه حفص، ولكن إذا قلنا لشخص أبو حفص أو أبو فلان وما كان عنده ابن بهذا الاسم فلا مانع من ذلك ولا حرج من ذلك. النبي صلى الله عليه وسلم كان يكني بعض الصغار، فقال لذلك الطفل الصغير: يا أبا عمير ما فعل النغير. وهذا الطفل ما كان عنده ولد اسمه عمير، لكن النبي صلى الله عليه وسلم لطيب أخلاقه وكان يكني حتى الأطفال الصغار. ومعلوم مبارك الله فيكم أن الكنية تشريف للإنسان، وأنها من منادات الإنسان بالأسماء الحسنة والأسماء الجميلة. فإذا أردت أن تكرم إنسان ناديه بكنيته: أكنيه حين أناديه لأكرمه ولا ألقبه والسوءة اللقب. فعندما الإنسان ينادي الأشخاص يكنيهم أبو فلان أم فلان، فهذا والله من الأمور التي تطيب القلوب، ومن الأمور التي فيها التعامل الحسن والتعامل الجميل مع الناس. من ألقاب عائشة رضي الله تعالى عنها وأرضاها أنها كانت مشهورة بهذا الوصف: الصديقة بنت الصديق. الصديقة لأنها مصدقة بالنبي صلى الله عليه وسلم، ولأنها أيضا من أهل الصدق الذين يتحرون الصدق ولم يكونوا أبدا يكذبون على النبي صلى الله عليه وسلم. حاشاها أم المؤمنين عليها رضوان الله تعالى من أن تنسب زورا وبهتانا للنبي صلى الله عليه وسلم أي حرف، فضلا عن حديث أو جملة أو كلام أو عبارة، بل هي الصديقة الصادقة المصدقة المطهرة المبرأة من الله سبحانه وتعالى. وأيضا كانت تعرف عائشة رضي الله تعالى عنها وأرضاها بالحميراء. ما معنى الحميراء؟ كانت تعرف بهذا اللقب لشدة بياضها وجمالها عليها رضوان الله تعالى، وأحبها نبينا صلى الله عليه وسلم حبا عظيما كبيرا. قبل أن يتزوجها نبينا صلى الله عليه وسلم كان يراها في المنام، ورؤيا الأنبياء حق وصدق. يأتي الملك في بصورة عائشة رضي الله عنها وأرضاها في قطعة من حرير أبيض، فيكشف النبي صلى الله عليه وسلم عن وجهها فإذا هي عائشة رضي الله عنها وأرضاها، فيقول نبينا صلى الله عليه وسلم: إن يكن هذا خيرا
يمضيه الله سبحانه وتعالى، أي إن كان هذا الأمر هذا الزواج خير سييسره الله سبحانه وتعالى. فيسر الله عز وجل زواج نبينا صلى الله عليه وسلم بعائشة أم المؤمنين. طبعا تزوج النبي صلى الله عليه وسلم من عائشة رضي الله عنها بعد وفاة خديجة بنت خويلد عليها رضوان الله تعالى. ثم تزوج النبي صلى الله عليه وسلم الصحابية الجليلة أم المؤمنين سودة عليها رضوان الله تعالى. ثم بعد ذلك تزوج نبينا صلى الله عليه وسلم عائشة أم المؤمنين عليها رضوان الله تعالى. ولم يتزوج النبي صلى الله عليه وسلم بكرا غيرها، فكان صلى الله عليه وسلم يحبها حبا عظيما، ويكن لها من المودة الشيء الذي كان الناس يعلمونه من نبينا صلى الله عليه وسلم، أنه كان يحب هذه الصحابية الجليلة حبا عظيما كبيرا. دخل بها النبي صلى الله عليه وسلم في المدينة النبوية لما هاجر نبينا عليه الصلاة والسلام من مكة إلى المدينة النبوية. وعائشة أيضا من شرفها وفضلها أنها أيضا هاجرت من مكة المكرمة إلى المدينة النبوية. أيضا بارك الله فيكم كان النبي صلى الله عليه وسلم يذكر مناقب أم المؤمنين عائشة للصحابة رضي الله تعالى عنهم جميعا وأرضاهم، فكان يقول: كمل من الرجال كثير ولم يكمل من النساء إلا آسية زوجة فرعون ومريم ابنة عمران. ثم يقول صلى الله عليه وسلم: وفضل عائشة على سائر النساء كفضل الثريد على سائر الطعام. وهذا مدح من نبينا صلى الله عليه وسلم لعائشة رضي الله عنها، فهو يفضلها ويذكر فضلها ومناقبها وأنها تفضل على سائر النساء كما يفضل الثريد على سائر الطعام. وهنا بارك الله فيكم نقطة ومسألة، قد يقول قائل: لماذا ذكر النبي صلى الله عليه وسلم مثل هذا الكلام؟ وبعضهم يقول: ما الفضل الآن؟ يقول النبي صلى الله عليه وسلم كفضل الثريد على سائر الطعام. معلوم بارك الله فيكم عند من يعرف بعض هذه المسائل أن الثريد بارك الله فيكم إذا أتقن طبقه وصناعته هو سيد الأطعمة بلا منازع بارك الله فيكم. فالنبي صلى الله عليه وسلم يذكر فضل وشرف هذه السيدة الجليلة أم المؤمنين عليها رضوان الله تعالى، ويذكر مناقبها للصحابة الكرام عليهم جميعا رضوان الله تعالى. بل قال النبي صلى الله عليه وسلم، وهذه بشرى لعائشة رضي الله عنها بأنها من أهل الجنة، قال نبينا صلى الله عليه وسلم لعائشة: أما ترضين يا عائشة أن تكوني زوجتي في الدنيا وفي الآخرة؟ قالت: بلى يا رسول الله. فقال نبينا صلى الله عليه وسلم: فأنت زوجتي في الدنيا والآخرة. وهذه شهادة من نبينا صلى الله عليه وسلم لأم المؤمنين عائشة رضي الله عنها وأرضاها بأنها من أهل الجنة، وأنها ستدخل الجنة بإذن الله عز وجل. وذكرت في بعض الحلقات الماضية أن العشر الذين بشروا بالجنة لم يكن مقصود النبي صلى الله عليه وسلم من ذلك الحصر والقصر. فعندما نقول العشر المبشرين بالجنة هم الخلفاء الراشدين، ثم بعد ذلك السعيد بن زيد وسعد بن أبي وقاص وطلحة بن عبيد الله وأبو عبيدة بن الجراح وعبد الرحمن بن عوف، لا نعني بارك الله فيكم أن هؤلاء فقط الذين بشروا بالجنة، وغيرهم من الصحابة الكرام لم يبشروا بالجنة، بل غيرهم بشر بالجنة. ولكن العشر المبشرين بالجنة جاء ذكرهم في سياق واحد، وعائشة رضي الله عنها وأرضاها بشرت في هذا الخبر بالجنة وأنها زوجة نبينا صلى الله عليه وسلم. وكان الصحابة الكرام يعلمون ذلك فيقولون: إنها زوجة نبيكم صلى الله عليه وسلم في الدنيا وزوجته أيضا في الآخرة. وهذا فضل عظيم جدا لعائشة أم المؤمنين عليها رضوان الله تعالى. فانظروا بارك الله فيكم إلى هذه المنزلة الكبيرة التي خصها الله وأعطاها لهذه السيدة الجليلة، وهذه الشهادة الكبيرة من نبينا صلى الله عليه وسلم لأم المؤمنين عائشة رضي الله تعالى عنها وأرضاها. وسيأتي معنا عندما نذكر شيئا من مناقبها أنها
كانت من السيدات الصالحات من أهل العبادة والتقوى والخوف من الله والإقبال على الله سبحانه وتعالى. لذلك كان نبينا صلى الله عليه وسلم يحبها حبا عظيما. من النقاط والمناقب التي قد لا ينتبه لها بعضهم في فضائل عائشة أم المؤمنين رضي الله تعالى عنها وأرضاها أن عائشة صبرت مع النبي صلى الله عليه وسلم على شظف العيش. فمعلوم بارك الله فيكم أن النبي صلى الله عليه وسلم كانت تمر عليه بعض الأيام الصعبة فيربط الحصى على بطنه من شدة الجوع، وعائشة رضي الله عنها وأرضاها كانت تصبر مع النبي صلى الله عليه وسلم، فإن النبي صلى الله عليه وسلم قال: عائشة زوجي في الدنيا وفي الآخرة. بارك الله فيكم، ذكرت قبل الفاصل أن عائشة رضي الله عنها صبرت على شظف العيش مع نبينا صلى الله عليه وسلم، فلم يكن حال أمهات المؤمنين جميعا وعائشة رضي الله عنها وأرضاها أنهن كن يكثرن من الشكاية والتسخط، بل كن يصبرن مع النبي صلى الله عليه وسلم ويعلمن جميعا أنهن زوجات سيد الخلق بأبي وأمي عليه أتم الصلاة والتسليم. ذكرت لكم أن النبي صلى الله عليه وسلم كانت تمر عليه بعض الأيام الصعبة فيربط الحصى على بطنه من شدة الجوع. محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم يجوع جوعا عظيما فيحتاج أن يربط الحصى على بطنه من شدة الجوع. هكذا كان حال نبينا صلى الله عليه وسلم. ماذا كانت تصنع عائشة رضي الله عنها وأرضاها؟ كانت تصبر مع النبي صلى الله عليه وسلم، مع أنها كانت صغيرة السن في مقتبل العمر، ومع هذا كانت صابرة وكانت محتسبة. ومن أعظم خلال وصفات المرأة الصالحة الدينة التي تقتدي بطريقة وهدي أمهات المؤمنين عليهن جميعا رضوان الله تعالى أنها تكون من أهل الصبر، تصبر مع زوجها إذا قدر الله عز وجل ووقعت عليهم شدة أو كرب صبرت وكانت من المثبتات لزوجها، وإذا وسع الله عز وجل عليها وعلى زوجها شجعت زوجها على شكر الله سبحانه وتعالى. فلما كانت تمر على النبي صلى الله عليه وسلم بعض الأيام الشديدة وبعض الأيام الصعبة ما كانت عائشة رضي الله عنها إلا مثالا جميلا جدا للمرأة الصالحة المحتسبة التي كانت تواسي سيد الخلق بأبيه وأمي عليه أتم الصلاة والتسليم. كان يمر على النبي صلى الله عليه وسلم 3 أهلة، يعني شهرين بارك الله فيكم، وما يوقد في بيت النبي صلى الله عليه وسلم نار. قال بعضهم لعائشة رضي الله عنها: وماذا كان طعامكم؟ يعني شهرين ما يطبخ طعام في بيت النبي صلى الله عليه وسلم من شدة يعني أن المسألة والأمور تكون صعبة على آل بيت النبي صلى الله عليه وسلم. ماذا كان طبخهم؟ قالت: كان يكفينا الماء والتمر. كانوا بارك الله فيكم يقتصرون على هذه الأمور لأن الحال كانت حال ضيقة ولم يوسع الله سبحانه وتعالى عليهم. وكانت عائشة تقول: كان عندنا بعض الجيران من الأنصار يحضرون للنبي صلى الله عليه وسلم ولأهل بيته شيئا من اللبن فيشربون من ذلك. انظروا بارك الله فيكم إلى هذا الصبر العجيب البديع. تكتفي عائشة رضي الله عنها بالأسودين التمر والماء تتناوله مع نبينا صلى الله عليه وسلم، ومع هذا كانت أم المؤمنين سعيدة مع النبي عليه الصلاة والسلام، فرحة معه، ونبينا صلى الله عليه وسلم كان سعيدا مع أمهات المؤمنين جميعا عليهن رضوان الله تعالى، وخاصة عائشة رضي الله تعالى عنها وأرضاها. فليس المقصود بارك الله فيكم أن يجد الإنسان فقط بعض النعم والمتع الدنيوية، هذا مطلب وأمر مهم جدا سلمكم الله، ولكن لا نجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا. أحيانا قد نجد والله بعض الفقراء في سعادة وراحة وطمأنينة أعظم من فرح وسعادة الأغنياء. فالسعادة كنز ونعمة من الله يعطيها الله عز وجل لمن يشاء من عباده، وبعض الناس قد يوسع الله عز وجل عليهم لكن لا ينظرون إلى هذه النعم نظرة منة من الله، أنها منة من الله عز وجل، فيزدرونها ويحتقرونها فلا يجدون طعم السعادة. وأما عائشة رضي الله عنها وأرضاها على هذا الوضع الصعب كانت سعيدة مع نبينا صلى الله عليه وسلم سعادة عظيمة لا توصف بارك الله في الجميع. من مناقب عائشة رضي الله تعالى عنها وأرضاها
أن النبي صلى الله عليه وسلم لما خيرها وتلا عليها قول الله سبحانه وتعالى: يا نساء النبي إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا، وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما. خير النبي صلى الله عليه وسلم أمهات المؤمنين وبدأ بعائشة رضي الله عنها وأرضاها. ماذا تختارين؟ تختارين متع الحياة الدنيا فسيسرحكن النبي صلى الله عليه وسلم، أم تختارين ما أعد الله عز وجل لعباده الصالحين من الأجور العظيمة والحسنات الكبيرة؟ قال لها النبي صلى الله عليه وسلم: لا تستعجلي حتى تشاوري والدك أي أبو بكر الصديق ووالدتك. عائشة رضي الله عنها وأرضاها ما شاورت والدها وما شاورت أمها، قالت: بل أختار الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. وهذا دليل على إيمان هذه السيدة الفاضلة وهذه المرأة الجليلة أم المؤمنين عليها رضوان الله تعالى، فهي أرادت أن تختار الله عز وجل لأنها تحب الله عز وجل، وأرادت أن تختار النبي صلى الله عليه وسلم لأنها تحب نبينا صلى الله عليه وسلم. وماذا تعني متع هذه الحياة الدنيا؟ الإنسان بقاؤه في هذه الدنيا الأيام المعدودة، ثم بعد ذلك لا تستحق والله هذه الدنيا أن نعصي الله عز وجل من أجلها. لو ساوت الدنيا جناح بعوضة لم يسق منها الرب ذا الكفران، لكنها والله أحقر عنده من ذا الجناح القاصر الطيران. من الآداب والخلال النبوية العظيمة التي كان النبي صلى الله عليه وسلم يتعامل بها مع أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها وأرضاها أنه كان يكون بين النبي صلى الله عليه وسلم وبين زوجاته ومنهن عائشة الحوار والحديث، والنبي صلى الله عليه وسلم كان يصغي لهن إصغاء عظيما. وهذه فائدة سلمكم الله. النبي صلى الله عليه وسلم مع أنه هو النبي وهو الرسول وهو القائد وهو الإمام وهو الحاكم، يتحاور مع أهل بيته ويتكلم معهم وينبسط ويتبسط إليهم في الكلام والحديث. ما بال بعض الرجال يتصور أن مجرد كلامه مع زوجته سيسقط هيبته أمام زوجته، فهو لا يتكلم معها أبدا ولا يبتسم معها أبدا. وما كان نبينا صلى الله عليه وسلم بهذه الطريقة أبدا، بل كان نبينا صلى الله عليه وسلم يتكلم ويتحاور مع عائشة رضي الله عنها وأرضاها. كان يكلمها عن دقائق المسائل وعن الأمور الخاصة، وكان يتحدث مع عائشة رضي الله عنها وأرضاها، مع أن فارق العمر بين عائشة وبين النبي صلى الله عليه وسلم كبير جدا، ولكن هذا دليل على تواضع النبي صلى الله عليه وسلم، وأيضا دليل على عقل أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها وأرضاها. فقد تجد الشخص في مقتبل العمر ولكن حقيقة أعطاه الله عز وجل من العقل والحكمة ما يجعله يتفوق على كثير من كبار السن، والله عز وجل يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤتى الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. في ليلة من الليالي جلس نبينا صلى الله عليه وسلم مع عائشة رضي الله عنها وأرضاها، فعائشة الآن تحدث وتتكلم مع النبي صلى الله عليه وسلم، فتقول له: جلس 11 امرأة فتعاهدن وتعاقدن ألا يكتمن من أخبار أزواجهن شيئا. يعني عائشة الآن تذكر قصة للنبي صلى الله عليه وسلم. وانظروا إلى الحوار الجميل الرائع الذي كان، وهذا الموقف الجميل الذي كان من عائشة أم المؤمنين مع نبينا صلى الله عليه وسلم. فهؤلاء النسوة التي عائشة رضي الله عنها وأرضاها تذكر خبرهن في هذا الحديث للنبي عليه الصلاة والسلام، تكلمنا عن أزواجهن، وتكلمنا عن أزواجهن بارك الله فيكم ببعض الكلمات التي قد تكون صعبة أو قد تكون بارك الله فيكم خلاف الكلمات الدارجة والمألوفة. إحداهن قالت عن زوجها: زوج العشنق، إن أنطق أطلق وإن أسكت أعلق. والنبي صلى الله عليه وسلم يستمع لعائشة رضي الله عنها وأرضاها. وأيضا قالت الأخرى: زوجي كلحم جمل غث على رأس جبل وعر، لا سهل فيرتقى ولا سمين فينتقل، إلى غير ذلك بارك الله فيكم، والخبر مشهور في صحيح البخاري. والنبي صلى الله عليه وسلم في هذه الليلة يستمع لعائشة رضي الله عنها وأرضاها، فلما انتهت من كلامها قال لها نبينا صلى الله عليه وسلم: كنت لك كأبي زرع
لأم زرع، أي سأكون لك بارك الله فيكم في التعامل كحال المرأة التي ذكرت خبرها يا عائشة واسمها أم زرع، وكحال تعامل أبي زرع مع أم زرع. فهذا بارك الله فيكم يبين طريقة تعامل النبي صلى الله عليه وسلم مع عائشة رضي الله عنها وأرضاها. وليت كل زوجة وزوج يتعلمان هذا الأدب النبوي وهذا الأدب العالي من عائشة رضي الله عنها وأرضاها في الكلام والحديث والخطاب مع نبينا صلى الله عليه وسلم. يعني النبي عليه الصلاة والسلام يستمع، لا يستمع فقط، بل يستمع إخواني وأخواتي بتركيز. ما كان النبي صلى الله عليه وسلم منشغلا عن عائشة رضي الله عنها وأرضاها عندما كانت تتكلم معه. ونحن بارك الله فيكم في هذا العصر الذي انشغل فيه كثير من الناس بأمور حقيقة لا يعني تأثير لها ملموس على أرض الواقع. انشغلوا بالأجهزة الذكية. الرجل تتكلم معه زوجته وهو في عالم آخر لا يصغي لها أبدا، هي تحدثه وتتكلم معه، وأما هو لا يتحدث معها أبدا ولا يكاد يستمع إليها، بل مجرد أن يحرك رأسه فقط حتى يمشي الكلام معها. وهنا بارك الله فيكم قد تقع بعض الخلافات الأسرية بسبب سوء التصرف من هذا الزوج. أيضا يشتكي لي بعض الرجال ويقولون عندما نتحدث مع نسائنا نجد بعضهن قد انشغلن بهواتفهن ومتابعة بعض وسائل ومواقع التواصل، وهذا خطأ كبير جدا من بعض الأخوات. وبعض الناس سامحهم الله لا يتقبل الحوار من الأصل مع زوجته، أو المرأة لا تتقبل الحوار أصلا مع زوجها، فإن تحاوروا لم يتحاورا بأدب ولم يتحاورا بسماع واستماع، وإنما إذا تكلم الرجل قاطعته زوجته، وإذا تكلمت المرأة قاطعها زوجها. وما كان نبينا صلى الله عليه وسلم أبدا يتعامل بهذه الطريقة مع أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها وأرضاها، وما كانت عائشة رضي الله عنها وأرضاها تتعامل بهذه الطريقة أبدا مع النبي صلى الله عليه وسلم. صدقوني أيها الإخوة والأخوات، لو تركنا بعض الأمور التي انشغلنا بها ولا تأثير لها ملموس على أرض الواقع، وجربنا الجلوس مع نسائنا وأبنائنا وآبائنا وأمهاتنا، والله سنجد لذلك تأثيرا كبيرا وتأثيرا جميلا جدا. ألا تلاحظون بارك الله فيكم أنه لما كانت وسائل الترفيه قبل سنوات قليلة جدا كانت هذه الوسائل قليلة، كنا نجد لذة ومتعة في التجمعات الأسرية. ولما دخلت علينا مؤخرا مثل هذه الأجهزة وهذه الأمور التي هي نعمة من نعم الله عز وجل علينا، ولكننا لم نستغلها الاستغلال الأمثل والاستغلال الأكمل، أصبحت التجمعات الأسرية لا نجد لها الطعم الذي كنا نجده للتجمعات الأسرية سابقا. بسبب ماذا؟ بسبب أننا لا نتبع الأدب النبوي في الحوار والكلام. فالنبي صلى الله عليه وسلم كان يتحدث مع عائشة وكانت تصغي إليه، وكان نبينا صلى الله عليه وسلم يصغي لعائشة أم المؤمنين إذا تحدثت مع نبينا صلى الله عليه وسلم. فهذه منقبة جليلة جدا لأم المؤمنين عائشة رضي الله تعالى عنها وأرضاها. من مناقب هذه السيدة الجليلة الفاضلة مع النبي صلى الله عليه وسلم ومواقفها الكبيرة معه أنها شاركت مع النبي صلى الله عليه وسلم في غزواته ومعاركه، وأنها كانت تصحب النبي صلى الله عليه وسلم في بعض أسفاره. في غزوة أحد شاركت أم المؤمنين عائشة رضي الله تعالى عنها وأرضاها، مع أنها كانت صغيرة جدا في العمر، ولكن بارك الله فيكم لا تحتقروا بارك الله فيكم شأن الصغار والصغيرات، فقد يكون والله بعض أبنائنا الصغار وبعض الفتيات الصغيرات عندهن من الخصال الحميدة والصفات الجيدة الطيبة الشيء الكبير والشيء الكثير. كيف كنا أمهات المؤمنين يشاركن مع النبي صلى الله عليه وسلم في غزواته؟ كنا يشاركن في مداواة الجرحى، يحضرن الماء، يفرغن الماء في القرب ويتناول منها المرضى والجرحى في هذه الغزوات وهذه الحروب وهذه المعارك. وأيضا كانت تصحب النبي صلى الله عليه وسلم في بعض أسفاره. ومعلوم بارك الله فيكم أن السفر في الزمن الماضي لم يكن كالسفر في زمننا الحاضر. كان السفر في الزمن الماضي يكون على الدواب وعلى البهائم، على الإبل وعلى غير ذلك من الدواب والبهائم، وكان سفرا متعبا جدا للغاية. ومع هذا لما حج النبي صلى الله عليه وسلم وكانت عائشة في مقتبل عمرها حجت مع نبينا صلى الله عليه وسلم، وروت لنا خبرا
من حجة النبي صلى الله عليه وسلم. فالخلاصة بارك الله فيكم أنها كانت تصاحب النبي صلى الله عليه وسلم في حله وترحاله حسب قدرتها وحسب استطاعتها. كانت عائشة رضي الله عنها وأرضاها تصحب النبي صلى الله عليه وسلم في بعض أسفاره حسب الوسع والطاقة وحسب القرعة التي كان يقرعها النبي صلى الله عليه وسلم بين نسائه. فخرجت مرة مع النبي صلى الله عليه وسلم في بعض أسفاره، وفي وسط هذا السفر وأراد جيش النبي صلى الله عليه وسلم أن يتحرك تجاه مدينة النبي عليه الصلاة والسلام، تأخرت عائشة رضي الله تعالى عنها قليلا وجلست تبحث عن عقد لها فقدت هذا العقد. فلما كانت تبحث عن هذا العقد تقدم جيش النبي صلى الله عليه وسلم وتحرك الجيش، لأن عائشة رضي الله عنها وأرضاها كانت امرأة خفيفة. لم يشعر الناس عندما كانوا يضعون الهودج بأن عائشة رضي الله عنها وأرضاها ما كانت موجودة في هودجها. فلما تحركوا بارك الله فيكم وجدت عائشة نفسها وحيدة في هذا المكان. ماذا فعلت عليها رضوان الله تعالى؟ بقت في مكانها، لأن أكيد جيش النبي صلى الله عليه وسلم سيفتقدون أم المؤمنين عائشة رضي الله تعالى عنها وأرضاها، ثم بعد ذلك يبعثون بالخبر، ويعني يبعثون من يعني يتحرى الخبر عن عائشة رضي الله عنها وأرضاها، وستأتي بإذن الله عز وجل. فلما كانت بارك الله فيكم جالسة في مكانها تنتظر أن يأتي أحد، جاء أحد الصحابة الكرام واسمه صفوان ابن المعطل السلمي رضي الله تعالى عنه وأرضاه، وكان من أفاضل الصحابة ومن الصحابة الكرام رضي الله تعالى عنهم وأرضاهم، من أصحاب الديانة والعفة عليهم جميعا رضوان الله تعالى. لما جاء صفوان ورأى أم المؤمنين وكان يعرفها قبل أن يفرض الحجاب على نساء المؤمنين، أناخ لها البعير، ركبت عائشة رضي الله عنها وأرضاها، ثم جاء بها إلى النبي صلى الله عليه وسلم. وهنا بارك الله فيكم خاض بعض الناس وتكلم بعضهم عن عرض النبي صلى الله عليه وسلم بالكلام الذي لا يليق ولا ينبغي، وبالكلام الذي يغضب الله سبحانه وتعالى. عائشة رضي الله تعالى عنها وأرضاها كانت امرأة دينة، وكانت امرأة تطبق قول الله عز وجل: وقرن في بيوتكن. ما تعلم شيء كبير من أخبار الناس ومن أحوال الناس، وما كانت تعلم بالذي يجري في المدينة النبوية من كلام بعضهم عنها رضي الله تعالى عنها وأرضاها. قالت عائشة رضي الله عنها وأرضاها: فبعد مدة خرجت مع إحدى النساء ومشينا، فتعثرت هذه المرأة في ثوبها، وهذه المرأة يقال لها أم مصطح. قالت: تعس مصطح. فقلت لها: اتق الله، كيف تقولين هذا الكلام وقد شهد مصطح بدرا رضي الله تعالى عنه وأرضاه؟ فقالت: ألم تعلمي ماذا يقولون؟ قالت: لا أعلم ما الذي يقولون. فأخبرت أم مصطح عائشة رضي الله عنها وأرضاها بالكلام الذي أبداه بعضهم والكلام السيء الذي تكلمه بعضهم عنها رضي الله تعالى عنها وأرضاها. فجاءت عائشة إلى بيت النبي صلى الله عليه وسلم وقالت: كنت أجد من النبي صلى الله عليه وسلم تعاملا بخلاف التعامل الذي كان يتعامل معي دائما به، فاستأذنت النبي صلى الله عليه وسلم في أن أذهب إلى بيت أبي وأمي، فأذن لها نبينا صلى الله عليه وسلم. فلما ذهبت عند بيت والدها سألت أمها: أحقا ما يقوله الناس؟ قالت أمها وهي أم رومان رضي الله تعالى عنها وأرضاها: يا عائشة، قلما كانت امرأة وضيئة وجميلة عند رجل يحبها حبا عظيما إلا وكان لها ضرائر، يعني ناس يتكلمون بالكلام الذي لا ينبغي ولا يليق. فاستغربت عائشة من ذلك استغرابا عظيما. والنبي صلى الله عليه وسلم اشتد عليه الأمر جدا، فشاور أسامة بن زيد وعلي بن أبي طالب. شاور أسامة: ماذا تقول، ماذا أصنع في هذا الموقف؟ أسامة بن زيد رضي الله تعالى عنه وأرضاه قال: يا رسول الله، أهلك وما علمنا عنهم إلا كل خير. علي رضي الله تعالى عنه وأرضاه ما كان يتهم أم المؤمنين، حاشاه رضي الله تعالى عنه وأرضاه. قال له: يا رسول الله، النساء غيرها كثير. يعني رأى النبي صلى الله عليه وسلم مهموما من هذا الأمر، فأراد أن يريح قلب النبي عليه الصلاة والسلام. ولكن قال علي: يا رسول الله، سل الجارية، أي الخادمة التي كانت موجودة عند عائشة رضي الله تعالى عنها وأرضاها. فلما سأل النبي صلى الله عليه وسلم بريرة وهي خادمة عائشة رضي الله تعالى عنها وأرضاها، قالت: يا رسول الله،
ما علمت عنها إلا كل خير. ولو كان هناك أمر أنا يعني أحمله على عائشة رضي الله عنها وأرضاها، أنها كانت فتاة أو جارية حديثة السن، إذا وضعت شيئا من العجين تأتي الداجن، يأتي الدجاج أو غيره ويتناول بارك الله فيكم ويأكل مثل هذا العجين. هذا الأمر فقط الذي أحمله على عائشة رضي الله تعالى عنها وأرضاها. فقالت عائشة: فبكيت بكاء عظيما حتى ظننت أن البكاء فالق كبدي، لأن هذا الأمر عظيم وهذا الأمر جليل ويحزن الإنسان حزنا كبيرا عظيما. فجاء بعد ذلك النبي صلى الله عليه وسلم إلى عائشة رضي الله تعالى عنها وأرضاها فكلمها وقال: يا عائشة، إن كنت بريئة فسيبرئك الله عز وجل، وإن كنت قد ألممت بذنب فأخبرينا، فإن التائب من الذنب كمن لا ذنب لها، استغفر الله سبحانه وتعالى وتوب إلى الله عز وجل. قالت عائشة: نظرت إلى أبي، قلت له: أجب النبي صلى الله عليه وسلم، فلم يجب الصديق نبينا صلى الله عليه وسلم هيبة واحتراما لنبينا عليه الصلاة والسلام. قالت عائشة: نظرت إلى أمي، قلت لها: أجيبي النبي صلى الله عليه وسلم، فلم تجب أمها النبي عليه الصلاة والسلام هيبة وإجلالا واحتراما للنبي صلى الله عليه وسلم. فقالت عائشة رضي الله عنها وأرضاها: لو كنت بريئة وقلت أنا بريئة لم تصدقوني، ولو قلت إني فعلت كذا وأنا بريئة من ذلك صدقتموني، ولكني سأقول كما قال والد يوسف يعقوب عليه الصلاة والسلام: فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. وبعد ذلك كان النبي صلى الله عليه وسلم موجود في بيت أبو بكر الصديق، فنزل عليه الوحي من عند الله سبحانه وتعالى من فوق السماء السابعة يبرئ عائشة رضي الله تعالى عنها وأرضاها. تقول عائشة: كنت أظن شأني أحقر من أن ينزل الله عز وجل في قرآنا يتلى إلى يوم القيامة. كنت أظن، عائشة تقول، أن الله سيبرئني برؤيا يراها النبي صلى الله عليه وسلم في المنام، فأنزل الله عز وجل إكراما لهذه السيدة النبيلة آيات تتلى إلى يوم القيامة من سورة النور فيها تبرئة لهذه السيدة المطهرة زوجة النبي صلى الله عليه وسلم. فقال النبي صلى الله عليه وسلم لعائشة: احمد الله عز وجل، قد أنزل الله عز وجل براءتك من فوق السماوات السبع. ثم قالت أم رومان لعائشة رضي الله عنها وأرضاها: اذهبي إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقد أنزل الله براءتك. فقالت عائشة: لن أحمد إلا الله سبحانه وتعالى لأنه هو الذي برأني. كان أبو بكر الصديق ينفق على مصطح رضي الله تعالى عنه وأرضاه، فلما تكلم مصطح في بنت الصديق عائشة رضي الله عنها وأرضاها قطع عنه النفقة، فأنزل الله عز وجل: ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن ينفقوا أن ينفقوا في سبيل الله، الآية. فبعد ذلك قال أبو بكر الصديق: أنا أحب أن يغفر الله لي، فأعاد النفقة إلى مصطح رضي الله تعالى عنه وأرضاه. وهذه بارك الله فيكم باختصار شديد حادثة الإفك وقصة الإفك التي وقعت وبرأ الله عز وجل فيها عائشة أم المؤمنين رضي الله تعالى عنها وأرضاها. نتعلم منها عدة دروس وعدة مواقف. أما الموقف الأول، عائشة لما أرادت أن تذهب إلى بيت والدها ووالدتها ما ذهبت مباشرة، وإنما استأذنت النبي صلى الله عليه وسلم. وليت النساء في أيامنا يتعلمن مثل هذا، فإن المرأة إذا خاصمت زوجها على موضوع تافه ويسير حزمت أمتعتها وذهبت مباشرة إلى بيت أهلها. وهذا العمل وأخواتي الكريمات خاصة لا يجوز. وأذكر أولياء الأمور من الآباء ومن الإخوة بارك الله فيكم أن ينبهوا النساء اللاتي عندهن، أن ينبهوا البنات وينبهوا الأخوات أن هذا الأمر أمر محرم، أن تخرج المرأة من بيتها من بيت زوجها وتذهب إلى بيت أهلها دون استئذان من زوجها لمجرد خلافات أسرية يسيرة وبسيطة توجد في كل بيت. عائشة رضي الله عنها وأرضاها مع هذا الموضوع الجليل العظيم ما ذهبت مباشرة، وإنما استأذنت نبينا صلى الله عليه وسلم. وهذا خلق عظيم وخلق نبيل ينبغي أن تعرفه النساء وأن تطبق النساء مثل هذا الخلق النبوي، مثل هذا الخلق الذي كان موجودا في بيت النبي صلى الله عليه وسلم. أيضا بارك الله فيكم
الإنسان قد يؤذيه بعض الناس بالكلام ويتكلمون عليه بالكلام الذي لا يليق ولا ينبغي. على الإنسان أن يعفو عن الناس وأن يصفح عنهم، ويعلم بأن صاحب الباطل والذي يتكلم على الناس بالكلام الباطل سيرد الله عز وجل باطله عليه. فبرأ الله عز وجل عائشة رضي الله عنها وأرضاها، فهي الطاهرة المطهرة الصديقة حبيبة النبي صلى الله عليه وسلم، وأنزل في شأنها قرآنا يتلى، فمن صبر في مواقف الابتلاء فاز وظفر بإذن الله عز وجل. بعض الناس إذا جاءه الكلام من بعض المقربين ولو كان هذا الكلام بسيطا يسيرا تزعزع هذا الإنسان وتضعضع لأجل هذا الكلام، وهذا أمر لا ينبغي أبدا. اصبر واحتسب. النبي صلى الله عليه وسلم تكلم عليه كفار قريش، قالوا عنه ساحر وكاهن ومجنون، والآن مرت علينا هذه القصة والتي تكلم فيها بعضهم على عائشة رضي الله تعالى عنها وأرضاها، ولكن الله عز وجل نصر الحق وبرأ أم المؤمنين عائشة رضي الله تعالى عنها وأرضاها. وأيضا بارك الله فيكم نتعلم من حادثة الإفك أن الإنسان لا يتكلم على الناس، وأيضا خاصة في مسائل قذف المحصنات الغافلات المؤمنات. يتساهل والله بعض الرجال في مثل هذه الأمور فيتكلمون بألسنتهم عن بعض النساء بالكلام القبيح والكلام السيء، وهذا الكلام بارك الله فيكم يحاسب عليه الإنسان. حتى تجد بعضهم في الطرقات يقودون السيارة آذاه بعضهم بسيارة أخرى يشتم هذا السائق ويشتم والد هذا السائق، وهذا والله من أعظم الكبائر التي يغضب الله عز وجل ممن يفعل مثل هذه الأمور، وهذه الكبيرة من الكبائر التي يبغضها الله عز وجل بغضا عظيما. لا تتكلم على أمهات الناس ولا تقذف المحصنات الغافلات المؤمنات، فإن هذه من الكبائر العظيمة ومن الموبقات العظيمة التي حرمها النبي صلى الله عليه وسلم علينا. وللأسف الشديد عندما تجد بعض الصغار يتعلمون مثل هذه الكلمات، من أين تعلموها؟ سمعوا وللأسف الشديد والدهم يتكلم بهذه الطريقة، سمعوا أيضا أمهم تتكلم بهذه الطريقة. أحيانا بعض الناس يتساهل في موضوع قذف الخادمة والعياذ بالله ورميها بأنها كذا وكذا وأنها تفعل كذا وكذا مما حرم الله سبحانه وتعالى. لسانك لا بد أن يتطهر عن مثل هذه القاذورات، ولا بد على الإنسان أن ينتبه لنفسه. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد، فالإنسان لا بد أن ينتبه لهذا الأمر ويعلم بارك الله فيكم أن هذا الأمر محرم ولا يرضاه الله سبحانه وتعالى أبدا. وأيضا بارك الله فيكم لا بد أن نعلم بأنه لم تخن قط زوجة نبيا من الأنبياء في عرضه وشرفه. قد يقول قائل حكى الله عز وجل عن امرأة نوح وامرأة لوط أنهما خانتا نوحا ولوطا عليهما الصلاة والسلام. ليست الخيانة هنا خيانة شرف وعرض، معاذ الله عز وجل أن يكتب الله على أنبيائه مثل هذا، وإنما الخيانة هنا خيانة دين، أي أنهما ما كانتا على كلمة لا إله إلا الله. فلا بد أن ننتبه وأن نصون ألسنتنا عن الكلام عن جميع أمهات المؤمنين وعن جميع الصحابة جميعا، فلا نذكرهم إلا بالكلام الطيب وإلا بالكلام الحسن. ونشهد الله عز وجل أننا نحب صحابة النبي صلى الله عليه وسلم، ولا نذكر زوجات النبي صلى الله عليه وسلم ولا آل بيته وبناته والحسن والحسين رضي الله تعالى عنهم وأرضاهم إلا بكل كلام جميل وإلا بكل كلام طيب حسن فاضل، لأن هؤلاء هم صحابة النبي صلى الله عليه وسلم الذين نصروا دينه وذبوا عنه. وكان نبينا صلى الله عليه وسلم يحبهم حبا عظيما، وكان يدعو لهم وهم كانوا يحبون النبي صلى الله عليه وسلم حبا كبيرا عظيما. والإنسان إذا كان أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وآل بيته خصماؤه عند الله يوم القيامة فقد تمت خسارته، نسأل الله عز وجل العفو والعافية. لذلك بارك الله فيكم لا بد أن ننتبه وأن نحفظ ألسنتنا، وأن الإنسان بارك الله فيكم في مثل هذه المواطن وفي مثل هذه المواقف لا بد عليه ألا يتكلم إلا بالكلمة الطيبة التي ترضي الله عز وجل. تذكرت شيئا بارك الله فيكم في حادثة الإفك. النبي صلى الله عليه وسلم شاور بعض نسائه
وسأل بعض نسائه عن عائشة رضي الله تعالى عنها وأرضاها. ومعلوم بارك الله فيكم أن الغيرة قد تقع بين النساء، فماذا فعلت زوجات النبي صلى الله عليه وسلم مع أن هذا موقف تغار فيه المرأة؟ ما تكلمنا على عائشة إلا بكل كلام طيب، وقلنا يا رسول الله، يعني أثنينا على عائشة وذكرناها بالشيء الطيب والشيء الجميل. وهكذا يكون الإنسان منصفا لنفسه ومنصفا لغيره. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يجمعنا بحبيبنا وإمامنا ونبينا صلى الله عليه وسلم في الفردوس الأعلى مع الصحابة رضي الله تعالى عنهم أجمعين، وآل بيته الطيبين، وآبائنا وأمهاتنا وعلمائنا ومشايخنا وولاة أمرنا الكرام. والله تعالى أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.